هلا انا يعني ايش بينقصني هيك؟ انه يكون عندي شريكة حياة ودللها وتدللني وطعميها بايدي وطعميني بايدها. كيف حالكم اخواتي؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. معكم حازم ابو عزام وجيتكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون عن بيسان. لك ايه بيسان اسماعيل، اكيد عرفتوها، اللي باخر فترة عملت ضجة كبيرة مشان محتوى الشنطة والشنتاية وكذا، اكيد متذكرين. واذا ما لكم متذكرين هاي صورة مشان تذكروا، يعني مو مشان شيء، مو مشان شيء، مشان صحتك يا غالي. والمهم نرجع هلا لموضوعنا. امبارح منزل غنية بيسان اسماعيل، إلها ولخطيبها. هذا ايش كان اسمه؟ ايش كان اسمه؟ ايش كان اسمه؟ ايه تذكرت، محمود. هي وخطيبها محمود. فخلينا نشوف الغنية ونعلق عليها سوا. خلينا نبلش. يعني محمود هو عالم لبيسان هلا حاليا، حاليا يعني ما نحن ما بنحط شيء برقبتنا، هو عالم هلا حاليا. بقى بيتغير هالشيء ما بيتغير ما بنعرف. بتعرفوا بيسان كلها فلان وفلان حبوا وبده يتجوزوا وبدهم هيك، فهذا هلا هيك، هذا عالم هو. هلا للأمانة واحد يحكي زنته وضميره المعدومين، بداية الفيديو كتير حلوة، المكان كتير حلو، والفكرة التصوير كتير حلوة، يعني الفيديو متعوب عليه والغنية متعوب عليها، وعرفوا يختاروا المكان الصح، يعني مناظر خلابة وأماكن جميلة ولطيفة، كان كتير حلو. ما عندي شيء. هلا للصراحة وللدغري أنا بيسان إسماعيل يعني ما بتسمع لها الأغانية، يعني بحس أغانيها مو من جوي وهيك، يعني ما بحب أغانيها، بس بهالغنية جد جد كتير كتير حلوة، حبيتها أنا كتير هالغنية، يعني غنية محترمة وراقية ومدروسة، جد كتير كتير حلوة. قل قسم، أصفق لك يعني ولا إيش؟ هاك هاك 5 ريال وترك عالمين يشني لما تبتسم في واقع أحلى من الحلم، عيني وجهك من شنو إلا إذا ما وقع بحبك الحيل. ولك محمود، مو هي البيجامة اللي جابت لك اياها بيسان وقت سافرت؟ مو هي بربك؟ Oh my God، wow! لك يا اخي شفتوا الحب؟ ضل مخبيها لهلا مشان خيو يطالعها ويصور فيها الفيديو كليب. ايش في ذا؟ يا اخي ومن الحب ما هبل، قصدي ما قتل. لك بعدين صحي تعالوا لهون، انتو شلون هيك طالعين رحلة وجو رفقات؟ طيب خدوني معاكم، خدوني معاكم، اخوكم الصغير حتعلم والله. طب خدوني معاكم، خدوني معاكم، اخوك الصغير وحتعلم والله. لا هدي لك، اشبك، ركز، شد حالك، نحن هيبة وقلنا مركزنا. إيه تتهنوا بهالمشوار. انتو شلون هيك بتروحوا هيك روحة هيك كتيرة؟ انتو على اساس رايحين روحة رومانسية، يعني هلا ما شوفوا شلون مضايقات وكذا بس ما بتلحقوا توقفوا هيك وتتغازلوا في بعضكم شوي، بيكون طب عليكم حدا، ما بيمشي الحال هيك. لا واثقة من نفسيها، مش واخد بالك. يعني دقت فيكم الدنيا ما لقيتوا تضموا بعضكم غير في المطبخ؟ الفايت فايت والطالع طالع، غيروا الأماكن، زبطوا وضعكم. يعني شايفين شلون فاتوا عليكم وعكروا لكم مزاجكم. عليك حركات يا محمود، بدي سنة ضوئية لأتعلمها. لك هيك النظرات والابتسامة وشلون عم بيعطيها الوردة بإيده وعم بيطعميها بإيده، يا أخي جد عليك حركات، شي رائع. صرت من الطبقة المخملية، الطبقة اللي فوق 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 فوق. والله يا محمود والله خلص أنا أمنت عليك هلأ، أمنت عليك 100%، طلعت مانك قليل. هلأ أمنت عليك وبطلت أكل همك خلص. خرا خرا يعني خرا إيه بدك هيك واحد يقول لك. وناسي همي. وراحتي يا ملك حبي والعشق قهوة الحوب. لا هيك ما بيصير، أنا صار معي جفاف عاطفي للركب. لك يا زلمة هن رايحين يصير عندهم أولاد وأنا لهلا لك مع بنت ما بحكي. هلا أنا يعني إيش بينقصني هيك إنه يكون عندي شريكة حياة ودللها وتدللني وطعميها بإيدي وطعميني بإيدها. ايه نرجع لموضوعنا. حبك حب شنو حب. يا خلصت الغنية، يعني أنا شوي تاني بدي أمسك الدبدوب وضمه بالجفاف العاطفي. بمزح لا تصدقوها، بمزح يا شباب والله بمزح، لا تصدقوها بمزح. ممكن تريحنا وتنقل هناك تزف لا تجي هنا، أبي أريح. هاي بس في خيوم الأخير الغنية والفيديو كليب ناجحين 100%، مليانين بالمشاعر والأحاسيس والكلام العميق واللطيف والجميل والأنيق. It was at this moment that he knew he fucked up. ونحن أكيد ما بننكر صوت بيسان إسماعيل، وخصوصي باللهجة العراقية. يعني بيسان إسماعيل صوتها باللهجة العراقية بيختلف 180 درجة، بتصير إنسانة تانية. خلص حلوا عن طيزنا بقى، إيه بالعربي اللي مشرمح، حلوا عن طيزنا، اتركونا أخي. مع سيرة اللهجة العراقية وأهل العراق، تحياتي لأهل العراق و I love you جدا كثيرا، أنا أحبكم جدا. عطنا like يا أخي، عطونا like يا أخي، عطنا like، عطنا like، مش منطق يا أخوان، ترى ما يمشي هذا. أنا والله العظيم ما معصب لي ما قد أشوف يا أخي، عطونا like. يعني الغنية حلوة والفيديو كليب حلو، وعندي إياه بالنسبة إلي ولا غلطة طالع معه، يعني أجواء وطبيعة وكذا، يعني شيء ما هو مبالغ فيه أبدا، عرفت علي كيف؟ ولا فيه شيء لا أخلاقي أو مناظر خادشة للحياء العام. لأني مثل ما بتعرفوا بيسان إسماعيل ثبت، لأني مثل ما بتعرفوا أغلب متابعين بيسان إسماعيل أعمارهم صغيرة. وبالنهاية بنقول الله يوفقكم ويديمكم لبعض وما يفرق بيناتكم. ومن هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كان معكم أخوكم حازم أبو عزام، والسلام عليكم.